السلام عليكم، ان شاء الله كامل تكونوا بخير ومهنيين. اليوم جيتكم فيديو جديد نتمنى ينال الاعجاب نتاعكم. بداية اللهم صل على سيدنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. كما شفتوا في بداية الفيديو نتاعنا صوت اذان الفجر، نوضت توضيت وصليت، من بعدها جربت باش نرجع نعس بصح ما قدرتش، تفرجت شوية في التليفون، من موراها رفدت فراشي بدلت ورحت للجامعة. كان عندي 3 سوايع برك نتاع القراية. الصراحة في حاجة ماشي مليحة، الصباح ما نقدر ناكل والو، نشرب الماء برك. واش حتى نتوما كيفي ولا غير انا؟ من كملت القراية رجعت للاقامة الجامعية، رحت لل resto جبت معاي jus de fraise اللي دارته يعطيها الصحة بزاف بنين. من موراها ديت معاي الفروماج وحوست على القط باش نمدلو ياكل، نحب بزاف القطوط متامنوش عقولكم. من مور ما جات صاحبتي خرجنا نشري شوية صوالح، رجعنا. هي كان في خاطرها الشامية وانا كان في خاطري pain choco. كي شرينا رحنا direct la chambre، سقدنا صوالحنا. ايا وكيما راكم تشوفوا هنا كنت نوجد. هي الصراحة ماشي ديما نوجدو كيما هاك، مرات برك، لانه بيا بصاحبتي عزيز علينا باش ناكلو العشي، لانه الاغلبية نفطرو حتى مع 4 نتاع عشية. راكم تعرفوا مع القراية ما يكفيناش الوقت، وبزوج بينا ما نحبوش ناكلو les sandwichs مين تتحتم برك. يا درا يا درا قولوا لي ال plat كي جاكم. وتاني وجدنا هذا الكاطو، كنت خدمته في الدار وطلعته معايا. درت صابلي لصقته ب chocolat à tartiner، وتان صابلي لصقته ب la crème au beurre goût de noix de coco، ودرت هذوك les boules de neige. في les vidéos اللي جايين ان شاء الله راح ن partager معكم وصفات ان شاء الله يعجبوكم وتجربوهم bien sûr. قولوا لي شيبس هادي اللي راه غادي نوريها لكم نتاع الميزان، واش غير حنا رانا نشريوها بزاف ولا حتى نتوما شغل كل يوم نشريو منها؟ par exemple كيما هكا عشية ناكلوها، وفي الليل كي نكونوا مقصرين عاود ناكلو، ما تكفيناش، عاود على غدوه نشريو. صاحبتي مسكينه كنت مهبلتها في التصوير، قالت لي مزية رانا ماشي نديو ال vacances ما غادي تهبليني كل دقيقة صوري لي هادي. من هذا المنبر نقول لها merci beaucoup ونحبك بزاف. كنا عيطنا لصاحبتنا باش تجي تقعد معانا نقصروا شوية، بصح malheureusement كانت ناعسه، من ما ردتش علينا عرفناها باللي كانت ناعسه. كما راكم تشوفوا هذا هو الشكل النهائي للطاوله نتاعنا، شهيناكم في الجنة ان شاء الله. درنا شوية من كل حاجة. ما كملنا رفدنا صوالح، راح direct درت الفلفل ينشوى في résistance، وقطعت البطاطا لانه تاع في résistance يشد الوقت. من بعد رحنا لل resto، ما كانش عندنا الخبز، ايا ديناه ودينا الياغورت ورجعنا la chambre خفه لانه كنا خلينا البطاطا تنقله. كي جيت قشرت الفلفل وقطعته، درناه salade. كنت حابة نديرو شخشوخه مع البيض، تعجبني بزاف شغل كنت متشهيتها في la cité، بصح عاود بدلنا راينا ودرناه salade مع الطوماطيش والبصل، سهلة ما تديش الوقت. مرات الفيديو راح يجي مصور بالطول لانه صاحبتي كانت تصور واحد طول تيك توك وواحد عرض اليوتيوب، مرات كانت تصور لي واحد برك، لهذا اعذروني. غادي نخلي لكم رابط حسابي على الانستغرام والتيك توك في صندوق الوصف، ما تنساوش تكليكي وتدخلوا تشوفوا تضربوا طله. هنا كانت عندنا المقله الصغيرة برك، الكبيرة كنا مسلفينها، على بيها درنا زوج قليات والبصل والطوماطيش درناها في الطاجين اللي صغير. voilà كنت نوجد في الطابله، وجدنا الياغورت اللي جبناه والفلفل. bon البنات اللي راهم راح يديو الباك ان شاء الله ويديروا الاقامة الجامعية، اذا ما كانش عندكم فريجيدار ما تكتروش الماكلة بزاف، لانه كيما تعرفوا كي تكون سخان الماكلة تفسد لكم، خاصة اذا تقراو من الصباح حتى العشية. ديروا على حسابكم برك، بصح في المشتى عادي لخاطرش الجو يكون بارد. هذا هو عشانا، البطاطا بهذه الطريقة نحبوها بزاف. كي تعشينا رفدنا الطابله. الفيديو من كنا نغسلو الماعين راح لي بالك حسبت روحي راني نصور وانا لا. وانا صاحبتي سيقت la chambre كانت تجففها برك، قعدنا مقصرين ونضحكوا حتى جانا النعاس. ما تنساوش ديروا اعجاب للفيديو واشتراك في القناة. دمتم في رعاية الله وحفظه.